السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواتي، مرحبا بكم في القناة. مرض الإعلامية سميرة البليوي اللي دار واحد الضجة كبيرة في السوشيال ميديا، اللي كلشي كيتساءل على السبب ديال أنه داير واحد الفاصمة على الرقبة ديالها، العنق ديالها. كلشي كيقول ما عرفناش مالها، ما شاركتش مع شنو بيها. وايضا بانت صور بالحجاب اللي مفاجئ للمتابعين ديالها، واللي بزاف ديال الناس عجبهم الحال، قالوا لها جا معك الحجاب وحاجه زوينة انك الواحد انه يغطي الشعر ديالو ويتحجب ويلبس لباس محتجب. وبالنسبة للعملية، العملية اللي دارت سميرة البليوي اللي هي على الرقبة ديالها، كلشي كيتسائل واش دارت على الرقاب، يعني على الغدة الدرقية ولا فتحات العنق ديالها وشنو واقع. هي اصلا ما شاركاتش شنو وقع مع المتابعين ديالها، وكلشي كيتسائل. وبالنسبة للحجاب اللي بانت فيه في الصورة، هي مشات للعمرة بعد العملية الجراحية اللي قامت بها في العنق ديالها. مشات للعمرة هي والام ديالها، يعني عمره مقبولة ان شاء الله، وكل واحد الله لا يحرمو من داك المقام اللي فعلا مقام اللي زوين بزاف. وبالنسبة لسميره البليوي، هي اصلا ما شاركتش المرض ديالها ولا سبب انها باش دارت، سبب المشكل اللي خلاها انها دير ديك الفاصمه في العنق ديالها، اثار واحد الضجة اللي كبيرة بزاف في السوشيال ميديا. الله يشافيها يا ربي، والله يكون معاها. وفعلا الحجاب دارته قبل ما تمشي للعمرة، وهي مورا العمرة ايضا باقي دايرة الحجاب. ولكن بزاف ديال الفنانين والمؤثرين ومنشطين ايضا كيمشيو للعمرة كيتحجبوا، ومن بعد كيجيو كيحيدوا عطية داك الحجاب. وسميرة البليوي واحد الانسانة اللي بعيدة كل البعد على الفضائح، على ال buzz. هاد الانسانة اللي داخله سوق راسها، والله يعمرها دار، والله يحفظ ليها ما عزيز عليها يا ربي، والله يشافيها يا ربي ان شاء الله، وعمرها مقبولة لجميع المسلمين يا رب العالمين، والله لا يحرم اي مسلم من داك المقام اللي فعلا ما كاينش بحالو. شكرا لكم اخواتي على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواتي.